ودع ديار الأنس وارتحل، إن كان حلك في خسر ومبتذل. وما يكسب العيش في وطن إن كان عمر المرء في وحل. واطلب الرزق أيا كان موطئه، ما ضاقت الأرض إلا على الوجل. وانشط لشغل ما آتتك قدرتك قبل المشيب، وما بالقبر من عمل. قد يغفر الذنب للشبان لو زلوا، ولا يرحم الأشياخ من زلل. واصبر لمجدك ما قاساك من كد، فصاحب الرأي لا يهفو مع الملل. واطلب الحق مهما كان سالبه، إن النفوس تضيع الحق بالخجل. ونعوذ بالله من عيش بلا أمل، ومن جليل يكسر شوكة الرجل، ومن عسير لا تقواه مقدرتي، ومن مراد تعيا دونه سبلي. ولا تقنع بدون المجد منزلة، ولا ترضى بغير المنصب الجلل. تلك الحياة لها لو شئت قاعدة، هي الطموح وجد المرء في العمل. واصبر على عذل الأحبة، إنما صدق المحبة في حدة العذل. ولا تتبع نزاق النفس والظن، فرب كريم إن تلقاه ذا بخل، ورب صديق إن تحسبه ذا شر، ورب شريد لا يخلو من الخلل. والمرء يولد في الخلوات منفردا، ويلقى الإله بلا أم ولا خل. فاذكر ضجوع الموت حين يداهم، لا تنفع الدنيا في ساعة الأجل. وكن حليما لا تجنح إلى غضب، ولا تعجل برد السوء بالمثل. وانتق اللفظ إذا ما كنت تعقله، إن البلاغة لا تؤتى من الخطل. وزود النفس، إن النفس جاهلة، وأوضع الناس في الدنيا ذوو الجهل. واحفظ الفضل إلى إكرام صاحبه، لا ينكر الفضل إلا حاد عن الملل. ولا تطلب العز عند الناس، وإن صدقوا إن العزيز بغير الله في ذل.